فيكم اللي ما يحبش ذوق الليمون؟ والله راكم غاطو. جبت لكم هذوما les mini tartelettes بكريمه الليمون، يجوا grave grave بنان، يشهوا. شوفوا شكلا وذوقا، شوفوا كي نقسم الحبة كيفاش يجي الشكل تاعها داخل كريمه، وبكريمه جبت لكم اقتصادية 100% بلا بيض. تبعوا la vidéo للاخر وما تنساوش تطلعوا لي explore، الوصفة مكتوبة تلقاوها على الانستغرام. هنا في la pâte تاعي تاع les tartelettes درت 150 غرام تاع زبدة تكون طرية ما تكونش باردة، درت عليها 90 غرام تاع سكر ناعم نكون غربلته من الاول مليح. ندخل bien هذاك السكر مع الزبدة حتى تولي شكل pommade. هنايا تقدروا تستعملوا batteur ولا باليد، انا من الاحسن نستعمل نحب نخدم بيدي. زدت عليهم حبه بيض كاملة كبيرة، وزدت عليه مغرف كبيرة نتاع الزيت، خلطتهم bien. بعد زدت عليهم هنايا مغرف كبيرة نتاع لوز بودره، تقدروا تستغناو عليه ماشي لازم. هنا نكهتهم مبشور الليمون ومغرف صغيرة نتاع la vanille. بديت هنايا نضيف الفارينه حتى تحصلت على عجينه تكون طرية كما تاع الصابلي، طرية ما تيبسوهاش وما تنشفوهاش. غطيتها وخليتها في الفريجيدار. من الاحسن تخلوها تريح ساعة 2 سوايع قبل ما تخدموا بها. ومن بعد هنا بالنسبة للكريمه درت هنايا كاس الا ربع ماء، كاس الا ربع تاع عصير الليمون، وكاس قريب ما يعني ماشي معمر، قريب معمر نتاع السكر. هنا على حسب الذوق تقدروا تزيدوا السكر اللي حبيتوها شوية حلوة. وزدت عليهم هنايا 2 مغارف كبار نتاع نشا مايزينا. خلطت كلش بارد في بارد. ومن بعد هذا الخليط تاع الكريمة نتاعي درته على النار هادية وبقيت نخلط فيه حتى بدات تثقال. كي ثقالت لي وتحصلت على كريمة شاده روحها، في الاخر زدت عليها مغرف كبيرة نتاع مارغرين، وزدت عليها هنايا شوية نتاع نكهة الليمون حتى تعطي لون وذوق. voilà كي شدت روحها درتها تبرد، غطيتها ب papier film وخليتها تبرد لي. هنايا جبت العجينة تاعي بعد ما ريحت وبردت العجينة. ناكد لكم لازم تخلوها تريح قبل ما تخدموا بها، ولا كي ديروها هكذا في les tartes، كي ديروها هكذا في les moules خلوها تبرد. يعني عندكم le choix، يا في الاول يا هنا كي تشكلوها. bon درتها كامل في les moules تاعي كما راكم تشوفوا، ومن بعد ثقبتها بالفرشيطه ودخلتها طيب حتى خذات لي هذاك اللون، يعني ولات لي bien dorée باش خرجتهم. وهنايا جبتهم بعد ما طابوا لي، شوفوا كيفاش الشكل تاعهم كي تشوفوهم من الفوق مخسر. جبت لكم astuce، جيبوا كاش سيار ولا هكذا يا هذوما الصفايات، بديروا الحبات تاعكم وبقاو تكرطوها من الفوق حتى هذاك السطح تاعها يستوي يولي كامل bien. شوفوا كيفاش يولي، voilà هكذا يجيكم شباب. جبت كريمة الليمون، اذا شدتوها شدت لكم روحها بزاف ضربوها بال batteur، ودرتها في la poche عمرت بها les tartelettes. ومن بعد من الفوق زينتها كان ب la meringue، وكان درت لها كريمة ال chantilly. la meringue تلقاو الوصفة تاعها مكتوبة في الانستغرام، وكان درت لهم chantilly. voilà الشكل تاعهم يجي بزاف هايل، جربوا الوصفة ما كومش رايحين تندموا عليها.